صدام هذا الدرب، قال الدرب منا ذبحنا ذبح باقي النفط منا، ومكرمة ربع الشكر حاسبها وقت منا، هم زين بوش انتخى صاح وقسم ساجده، او لازم يجي يزحف قصته الي ساجدة. صدام بشرك ولك داحت، ولك ساجدة بالدول داحت، ولك عيشتها كانت رغد ترغد بقلبه، ولك ربك بقلبه رغد لو بغير استحي وعاين لبستك رغد معروفة رفعت علم بالقاهرة وعمان. شو تريد اخبرك بعد عن يا شخص؟ عمن هاي السوالف ولك هن السر. عمن الحسين هو الذي خلى ولك شاربك مذلول، هسه صرت كان العسل شاربك من كتفوك الزلم ما عاد شاربك تبوق علينا قبل سحلوك هسه سحل. يا كنت كل مشكلة تقول إلها سحل، ترمرم قمت بالأرض تاكل نخالة سحل وسحل. كان ليش ما كاونت روحك أظن عزت يا البالله ما تحترب بالله والعزة ربعك بشرك قضى وما بقى بس وطبانها وشلتها وياهم علي الحسن، وجهه قبيح وقدر ما به شيء. حسن. حسن ايش ورطك يا ابن الزنا حسن؟ شفناكم احنا وبعد ما شفنا خير الله، والبشر بالمشكلة طبعا هي خير الله. الله نعلى على ليشتك ولك بالقبر خير الله، ونعلى على اختك بعد الفاجرة صبحة في جابت لنا نغل هم وقهر صبحة. صبحة صب الألم والقهر فوق الشعب صبحة. صبحة مسرور هسه الشعب والوقت تاع قيد ايدك صعب زلمة انت خايف. حله. حلا ماكو اغاني بعد حيا يا ابو هسه الاغاني بعد حيا خايب بوش بالبرنا وانت قبل ترمي وتشمر مو قلت فك القدس وطلع حكيك كذاب ما تستحي جيران بفرقك يا غم يا اهل يجيب قصتك يدخل ينعل يغم. خليتنا لا علم لا نكتب ونقرا هم زين وتنقرت طبيت بالنقرة قولوا وبيك الربع يمكن اظن نقرا اقسم بسيد البشر، سيد البشر طه واحد حلف له قسم النائب طه. من يم انا مستحي ما تستحي طه لابس مسدس قبل 9 ولك طارق مشتوف هسه صورة والهامتك طارق عزيز ثول صار الغبي طارق راحت شروتك ولك بالسجن صاير عبد واحد مسيحي ونذل ما يوم الله أبد ابن حمود وين ولك بشرني بالله بعبد يقولون صاير نشر بس يضرب اماسه نواسيك احنا لكن ما ينفع اماسه ندعى عليك النبي بعيسى وموسى مشكور رب العرش خلصتنا منه. وامس امس الرئيس يغسل بالطشت اعلانات الله افرك هدومك بالسجن صدام حلو ياك جرب تاية الحصة ولا تصلي بعد بطل كلاوك هذا ذبحت الشعب يا ابن النغم نصه لو بيد الامر ما حكمك انت اعدام معادن عال مو اصله على الجثه. وحزب البعث العربي هو غبي وابن غبي واللي يفهم غبي شايف حزب عنده منع صلوات على النبي بالقهوة سووه الحزب حامض وشاي ولبلب ودقدومنا ودار ورق وعفلق يهود واجنبي ويمنا رفيق ابن الزنا يومية سابين السلب اتطوع بجيش القدس ويا اخي من ابن النقص صدام هلسنا هلس تطلبني يا معود ولك ما بي اتدرب بعد مو خبلانه هالبلد او عافية بلد يوم هي عركة وجرجرة وتجنيد روح الزمسرة بالقادسية تقشمرت ضم المعارك حاربت شهرين هم خفت ورحت تطلبني يا معود ولك يقول لي تجي لو بهذلك وماكو زعل ماكو حرج باكر اجيب ام الدرج على البيت اشيت وانبطح شيت ولك هم زين ما عندنا صفر.